المسكين. مين انت؟ انت مين؟ انا الحرامي المسكين. اها اها اها، وشو بدك؟ بدي اسلم عليكن على الجيران. شو هالحرامي المغفل العامل فهمان؟ انا بدي اسلم عليكن على الجيران. شو هالحرامي المغفل العامل فهمان؟ افتح الباب يا وليد. اكيد لحظة اكيد. افتح الباب يا وليد. اكيد لحظة اكيد. هالحرامي الحرامي شراف من جديد. افتح يا وليد. متخفي بالكمامي رد عليه وليد. لا يا وليد نسيتني؟ الحرامي شراف من جديد. لك شو عم تعمل بسرعة؟ بالكمامي رد عليه وليد. يلا وليد. بالتليفون اتصل وليد الذكي البطل. بالتليفون اتصل وليد الذكي البطل. الو الو شرطة شرطة، عنا ضيف حرامي وجهه اللئيم مغطى وناوي على شي اجرامي. الو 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 شرطة شرطة معك. عنا ضيف حرامي وجهه اللئيم مغطى ناوي على شي اجرامي. يا وليد وين المفتاح؟ هالشي والله مو معقول. يا عمو هلا بترتاح، في السجن بتضل على طول. يا وليد وين المفتاح؟ هالشي والله مو معقول. يا عمو هلا بترتاح، في السجن بتضل على طول. شو بتحكي؟ شو بتحكي؟ شو بتحكي؟ شو بتحكي؟ للشرطة.